اوه ماي جاد جايز. ايه ده حصل يا جدعان؟ بولجي. طب يوسف يمان كم يا اصدقائي، النهارده هنلعب لعبة بولي. بس الصراحة يعني run. اوكي back. اوكي next. What? Sounds like my package is here. Hooray! اللي حصل لبولجي؟ بولجي بيرزف زي ما قلت لكم. انا مش مطمنة. يلا نشوف النبوك الاول. انا صراحة يعني انا هكملها كلها ان انا عمالة ابشر كده خلاص. Now it's time for everybody's favorite subject, math. Answer the 3 questions correctly, and you might get something special. Great job! That's right! Problem 2. 6. Sweet. Take my packages here. Hooray! اوه نو. ايه ده؟ طبعا اوكي يلا بينا نكمل. انا مش حاسه ان انا مش مكمله. ايه ده؟ بقولك اختفى ازاي؟ Two notebooks before you can use these doors. ده ايه الرخامة دي؟ اقول لك يا باي مش مطمنة لك، مش مطمنة لك. كلهم غلط، كلهم غلط. ايه يا ابني ده يعني؟ يلا نكمل يا اخويا. Looks like it's sweeping time. انت في اللعبة Looks like it's sweeping time. ده يا جدعان ده نعمل بيه تخشني الأوضة. الحمد لله مش واحد زائد واحد لا 1 زائد 7. 7 زائد 1 يساوي كام؟ 7 فخي والواحد على أصابع يا جماعة. هذا على أصابع ده المفروض انا طبعا انا مش عارفه الرقم ايه. اكتب 50,000 ولا 60,000. خلينا نخلص بس.
يخلص ده يا ابني. يا دي الاعلانات كل شويه لما نخلص نوبات بقى بيعرفنا. يلا اخويا يلا، اللي فاكر نفسك اسطوري الاساطير، انت مش اسطوري الاساطير. مين؟ Looks like it's sleeping time. تيجي مني ايه ده؟ ايه لعبة بولدي؟ الحمد لله تحبها الباب يا اخويا. لا مفيش حاجة اسمها I want to play with someone. دي بقى ترمى في الزبالة، مش فاضل لك مش فاضل لك. حطيتها هنا حطيته. بعد كده اعمل ايه بقى؟ ايه تعمل اصلا كده ليه؟ تكنيش عشان اعرف الحمد لله. بيكتب على كل هي بولي اسرارك. يلا يا عم خليني اركن. يعني ايه دي واو دي؟ 1 - 2 1 - 2 يقلل من 1 تبقى 1. استنى هي السنة ب1. 0. انا ما بعرفش دي ايه دي يعني. استنى بس، دي ايه دي؟ ايه الارقام دي يعني؟ دي مش حروف اكتب لك ايه. طب انا اعرف اكتب لك ايه يعني؟ تعرفين ان في الاعلانات انا مش بحب في الاعلانات. شوف يمكن في حاجة هنا حلوة. ايوه انا عايزة دي كريخمة. يلا تعالى انت كمان شوكولات حلو. خدت الشوكولات شوكولات ولا لا. دور على نوت بوكس وانا تيجي بس اهم حاجة بولدي اللي شفتوه يا جدعان. اعتبروا دايما انا منين يعني؟ انت شايفاني فين يعني؟
مش شايفاني قدامك؟ انت رايح فين؟ I need to play with someone. الحمد لله اختفت من وشي. كنت هرش عليه. اللي تحبه من قلبك ومن لا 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 لا. امشي امشي ولا هعملها بجد. امشي ولا هعملها بجد. هش. Three. Looks like it's sleeping time. Wow, that's great. Let's play again. لا وتقولي لي بلاي تاني. لا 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 لا. Three. Looks like it's sweeping time. Chocolate. I love chocolate. صحيح. جيب منين؟ Looks like it's sweeping time. انا عندي شوكولاتين. اوكي. دخل جوه الأوضة. دخل جوه الأوضة ده ولا ايه؟ انت فين يا بنتي؟ جت منين دي؟ زعلانة كده ليه؟ شافت بلدي. لا لا يا لا لا يا لا يا لا لا. 15 seconds. Detention for you. ده يا ابني مش عايزة الاتنشن دي. يلا طلعني. مش باري. خير انا اخويا ملزوق. انا اخويا تعرف ليه بقابلني. ايه تيجي مشكلة يا جدعان. انا اساسا لما اجي اجري بحس انه راح Looks like it's sweeping time. اسمع الكلمة دي خلاص. I need someone with sweep. بس خلاص تترمي في الزبالة. اسطول الاساطير. افتح الباب. ايوه هات النبض ده. كله خطوات مش مهم. يعني مش مهم. المهم نشوف والدي.
افتح البابين دولت. متدلع. حبيبي. ايوه كالعادة اعلان كل ما نكسب نطبخ. شكرا على يلا اخوي كنا الدور. صحيح مش في باب هنا. يلا نروح الصلاة. هنا على الباب دي بقى. يلو دور. اقفل الباب. باب اللون اصفر. ماشي. الشوكليت ملهاش اي 30 لازمة، بس احنا هنديها البولي ويبقى مرة واحدة بس يعني. اهو يلا دوس. هعملها المي. اوكي المية في الأوضة بس هيك. الشراب شلون عم يجي يعني؟ نبكو ثاني. 8 يمكن يبقوا 6، يمكن سلب 6، ما بعرف. لازم اكتب سالب 6، ما ينفع. كلهم خطأ برضه زي كالعادة. شفتوا جدعان 7 من 7. رن دول بس كده. خدمين الشوكولاتة. مركز هنا كتير اوي. حاسة ان المكان عجبه خلاص. بودي مش مهم. فيش ليتس بلاي ولا فيش اي كلام. ده كلام ده في الزبالة. خليكي مع نفسك يا اختي. Looks like it's sweeping time. هنطلع من الباب التاني. في ابن بابين. بتهزر معايا. لازم يعني ارجع من الاول اللي انا كنت فيه. ماشي يلا.
Two. You win. You are the You are not the mother. انا اساسا مش عارفه. You win. Welcome to. Huh? اشوفكم في الفيديو الجاي.